القلاية الهوائية من ماركة بومان تجي بسعة 8 لتر، يعني شنو دجاجة كاملة تقعد بيها، وهالملحق يجي وياها حتى تصفي الأكلات تماما من الزيت. عشاق المقليات وينكم؟ بعد البوتيتا تقلوها بدون ولا قطرة زيت إذا قليتوها بالقلاية الهوائية اللي تعمل بتقنية توزيع الهواء الساخن على الأكلات، وما تاخذ منكم لا وقت ولا مجهود، خصوصا هالقلاية الهوائية من ماركة بومان. عن طريق شاشة لمس تختارون الأكلات المصورة وتحصلون على أكل صحي خالي من الدهون والزيوت، تطلع لكم بنتيجة مثالية كأنه بوتيتا مال مطاعم، ومقرمشة ومستوية وكلها ماخذة لون واحد. قلاية ماركة بومان الامتياز الألماني اللي تعمل بقوة 2400 واط، جاية بحجم 8 لتر، مناسبة لاستخداماتكم اليومية، إن كان تريدون تقلون بيها كبة أيضا بدون ولا قطرة زيت، وتختارون التحكمات الجاهزة من خلال الصور المرسومة للأكلات، أو إذا أنتم تريدون تحددون الوقت والحرارة المناسبة لأكلاتكم اتبعوا المنيو الموجود أعلى القلاية اللي محدد لكم درجة حرارة ووقت كل أكلة. وهنا الكبة صارت ما شاء الله نقدر نسوي حتى النجد تطلع بنفس النتيجة المثالية المحببة على كل قلوبنا احنا المحبين المقرمشات. ما شاء الله تبارك الله كلكم سوية، صلوا على محمد وآل محمد حبيباتي انتم، وشوفوا حتى معجنات تقدرون تشمون بيها. للعلم انه القلاية بهيتر من الاعلى فقط، لكن بفضل المروحة الموجودة هي توزع الحرارة من كل الجهات، واحنا خليناها على السيباية فتوزعت الحرارة من اعلى واسفل، واستوت المعجنات بطريقة جدا ممتازة وبلون حلو. قلاية ماركة بومان الامتياز الالماني متوفرة بسعر جدا مناسب وبكمية محدودة جدا. كل اللي عليكم تراسلون صفحتنا وتتصلون على الرقم وتلحقون على الكمية قبل لا تخلص. متوفر عندنا توصيل لبغداد وجميع محافظات العراق.